السلام عليكم. اليوم عندنا فيديو جديد، غا هو اخبار ما كتفرحش، يا ربي السلامة. وقعت في مدينة السمارة باقليم الصحراء المغربية، 4 الانفجارات في ليلة السبت والحد اللي خلات مقتل شخص واحد الله يرحمه، واصابة 3 اشخاص الله يشافيهم، وجوج منهم في حالة خطيرة. والسلطات المحلية قالت ان المناطق مختلفة في المدينة تعرضت للانفجارات. حتى لهاد الساعة فاش كنلوحنا الفيديو مازال ما عارفين شنو المصدر ديال هاد الانفجارات وشكون السبب ديالو. التحقيقات مازال جارية باش يعرفوا شنو السبب، وعلى ما كيقولوا من المحتمل يكون السبب ديال الانفجارات هو انابيب الغاز ولا سقوط خزان الغاز في شي وزين في الحي الصناعي. وبزاف المواطنين خرجوا قال لك كلشي تخلع. الله يحفظ بلادنا والصحراء المغربية، الله الوطن الملك، من طنجة للقويرة، والله يحفظ بلادنا.